الخوت الاعلام التونسي والعربي يفضح اكاذيب الجزائر بعد اقصاء المدير. سمعوا الخوت، سمعوا التونسيين شنو كيقولوا الخوت، سمعوا. اللي واحد نجم يمشي له في العالم مستحيل تلقى معامله كيما هكاك، صدقني تحشم على روحك من قمه التربيه وقمه المعامله اللطيفه والممتازه اللي تلقاه. مهني الحقيقه تجربه بالنسبه لي. قبل ما تمشي للمهني انا ندعم كلامك. تقريبا اصدقائي اللي مشاو للمغرب الكل، اصدقائي اللي مشاو لكوب دافريك منهم شمس قال لي جعفر شعب غير عادي، كرم، جينيرو، ناس طيبين برشا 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 ومضيافين على الاخر على الاخر على الاخر. الحقيقه لو كان هاني اللي هو صحفي رياضي فهمني ولا وانتقل على عين المكان مش مطالب انه يجامل، ينقل الحقيقه كما هي. هذه اعتقد انها شهاده كبيره برشا، وان شاء الله يا خويا نزوروا المغرب. انا ما نعرفش ان شاء الله. لازم تمشي. فما اللي قلته الكل صحيح، لكن فما معامله بالحق ياسر سبيسيال للتوانس، معناها غيان كو تقول على السلامه. صحيح على السلامه وبرشا يفرحوا بيك. انا ما صدقتش حتى انا من الاول عندهم مزيانه ياسر عندك ما تشوف، وقد ما تمشي باقي فما ما تشوف. اما العباد بالحق فما محبه معناها لا متناهيه للتوانسه وتقدير كبير بالضبط. هذاك الشيء كامل دوكا راهو زاد دار علينا هاي لك نتائج سوء التسيير وسوء التقدير اللي خلقت هذه العقلية تاع المؤامرة في أذهان بعض الجزائريين وردتهم يشوفوا دائما روحتهم ضحايا، وخاصة ما يعرفوش يتعاملوا مع الحالات. الاتحاد الإفريقي لكرة القدم هاو فتح تحقيق ضد البعثة الجزائرية على جال أعمال العنف هذيك اللي شفتوها صرات بعد المقابلات تاع نيجيريا لما داروا بلاربيت، لما تاني تناوشوا وتضاربوا في الكولوار في ليفستيار. الشيء اللي داروه تاني بعض الصحفيين تاني لتما لما خسروا هذا الشيء واش بقى لهم يديروا؟ بقى لهم يديروا كيما نقولوا احنا بالدارجه، يديروا في السمير، يعني يعيطوا يطبعوا في لاربيت، واحد يجبد هذا منا واحد يجبد هذا من هيك.